حيدوا الله يرضي عليك. بلاش الدراري بلاش. مع 6 الصباح عطينا شنو وقع. عيطوا لينا في التليفون، جينا شفنا العافية كتشعل هنايا، ما لقينا ما نخرجوا. انتم كتشوفوا طيماكس واخده ب 18 مليون، W Maroc DX زرق، شو كي ولات. حنا كنقلبوا على اللي عوضنا يعطينا ديالنا. حنا راه الشهر تنخلصوه، بكل شهر كنخلصوا، كنأديو الواجب ديالنا. اليوم مع 6 الصباح مع الناس كيصلوا الفجر وقع هادشي، باقي ما عرفناش شنو السبب. شي تيقول لك court-circuit، كله شنو تيقول، راك عارف العلم تيعلم به الله عز وجل. وكاينه الكاميرا. العساس هنا قال لي جات مولات الكراج 100% ما مسوريه ما والو، ما كاين لا رخصه لا والو. يعني حنا اللي غندعو كتكذب علينا. جات بالريط، خلات الشرطه، جاو هنا الشرطة خلاتهم تمشاو. جات بغات تاخذ داك ال disque dur DVR، ترينا عليها، قلنا لا لا، يجي شي ضابط شرطه ويديه، ما تاخذيش انت، ماشي من حقك، يجي يديه هو ومرحبا، ما عندناش مشكل، حنا كنثيقوا في رجال الشرطه. اما انت ما كنعرفوك ما والو، ما غاديش نثيقوا فيك. حضرات راسها ومشات، راه من قبيلة وهي غادا جاية. تفاجات، ها انت كتشوف تفاجأ، ماشي انا، كاع الدراري مشى لهم موطور. الدري تا هو، الدري موطور الدري تا هو، واحد XADV ب 13 مليون ونص، ها هي DX ب 18 مليون. قسما بالله عندي ال passeport ديالها وعندي ال reçu ديالها، والله العظيم، ها ال contact ديالها، شي ال contact ديالها هو باقي. الطلب ديالنا يعوضونا، يعطونا تعويض. راه ما داكشي اللي كان عندنا راه هو هذا مشى. يعاونونا، ما يهلكوناش. حنا مخلصين l'assurance ديالنا، عندنا carte grise ديالنا، كلشي عنده l'assurance، كلشي عنده carte grise. حنا يلاه جينا من l'assurance. السلام عليكم خويا. قالت لك هي، قالت لك مسوريه الكراج كيف ما قالت، ياك؟ هي سمعتوها كلكم. قالت انا ياك؟ مسوريه. مسوريه الكراج، حنا نتبعوا القانون ديال الكراج. حتى حنا مسوريين راسنا، مخلصين هذا الشهر. حتى هو موطوري، ها هو يلاه مخرج موطوري ب3 شهور. شحال كتخلصها في الشهر تايا؟ انا 150 درهم في الشهر كنخلص. كنخلصها ب 100 درهم في الشهر. أنا قالت لك كاينه l'assurance. حنا بغينا نتبعوها l'assurance، حنا ما بغينا شي كلمة العيب. قالت لك كاينه l'assurance، حنا نتبعوها. الماطر الصغار راه كلشي كيخلصوا 100 مضرور. درهم، الماطر الكبار 150. شحال عباد الله مضرورين، هاد الدري مضرور، هاد الراجل مضرور، هاد الدور كلشي مضرور اصاحبي. الدري مول. خويا تعذبنا، راه موطور اللي غنهزو به رجلينا في العشية غنمشيو نخدمو به، راه هو مشى والله لي. الا الناس كاع ما مشات للخدمه، والله. والله الا راه هو مشى لي، انا كاع عندي حنا مشى لنا مشي لك موطور. اخويا موطور ب 18 شو مليون. حنا بغينا نعرفوا حاجة وحده، قالت كاينه l'assurance نتبعوا معها القانون. كم خويا، راه ماشي موطور ولا جوج ولا ثلاثة خويا، ماشي ها pneu ولا شي حاجه، راه ماطره ولا وتفرتيت، سمعتيني اخويا؟ راه حنا مضرورين بزاف. السيد واخد موطور ب 18 مليون، السيد الاخر واخد موطور ب 13 ونص، انا موطور ها هو طالع عليا مليون و20. خويا شنو هو؟ راه دم جوفنا خاسرينو على الماطر. راه الزيت باش كتمشي تبدلو راه خاصك تضرب لها. حنا كنأديو الواجب هنا خويا، راه 100 درهم في الشهر. حنايا راه كنا مضرقين، راه الماطر اللي كانوا على الشتا راه هما شي تضرر شي شويه، راه بزاف هادشي اخويا. اكون جا في carénage ولا في بنوات نسامحوا نغمضوا عينينا. الساس كان ناعس، الناس كانت كتصلي، تتفاجئوا بهذا الشيء، كيسمعوا التفرقيع ديال الماطر، كيسمعوا العافية شاعله. كانوا كيصليو هنا مع 6 الصباح مع الفجر، تمو جايين. كاين اللي خرجوه على برا، هذوك اللي كانوا حدا الباب خرجوهم على برا. اش باش بداو كيعيطوا لعباد الله يجيو من ديورهم. ما حنا جايين بيجامه ديال النعاس. ها انت اخويا، راه من 6 الصباح حنا هنايا، راه فيقونا الناس من ديورنا، خرجنا بلا عقل. لا عمرها تحرقات، اول مرة وقعت هاد الكارثه. النعاس راه فيقونا من النعاس، خرجنا ما عرفناش، راه صحابنا راسنا كنحلموا. مطرنا يرجعوا لينا السلام عليكم، حيت الماطر راه حنا راه هازين بهم مسؤولية خويا، والدينا. احنا راه اليوم ما مشيناش للخدمه، الخدمة راه ما تبغيش تبقى واقفه، راه غيجيبوا واحد في بلاصتك. انا نوريك اخويا تصويرات انا، او موطور ضارب 3 شهور، 3 شهور ضارب. انا نوري لك اخويا في التصاور شو كي كان شو كي ولا اخويا، يا ولا رماد اخويا. السيد حاط موطور بوراقي، راه ما لقى لا اوراق لا والو. علاش؟ حيت حنا في كراج ماشي في الزنقة ولا في شي لعيبه، كراج مأمن حراسه، رايك المسائل ديالنا كلشي اخويا قانوني. الوراقي راه ال plaque قالت لنا عندها l'assurance شويه، قالت لك ها هما الوراقي، راه ال plaque باقا ما خارجاش ليها اخويا، باقي جداد الماطر. وماشي واحد ولا جوج ولا ثلاثه، امه ديال البشر مضروره، ماشي كندوي على راسي بوحدي، امه ديال البشر راه مضروره. راه كلشي مشى الموتور، مشى الدوزان، كلشي مشى. راه نصبح دويو باش كلشي تحرق يا صاحبي. واحد هنا بوطوير راه كلشي تحرق ليا، كلشي مشى صاحبي. باش غندير انا؟ غادي ناوي نمشي عندك، راه ما باش نمشي صاحبي. خويا موطوري اللي هز عليه رجليا ودوزاني راه كلشي مشى ليا. موتور 1.5 مليون باش غادي نخدم انا. من اليوم صباح دويو، عندي الكرا، عندي الماء، عندي الضوء، عندي كلشي، مصاريف، كلشي مشى ليا اليوم. انا صبحت والو اخويا. هادشي اللي غنقول لكم. واش كنطالب؟ انا كنطالب تعويض على موتوري. ما باغي الناس، ما بغيت منهم حتى حاجه، بغيت على موتوري. كنخلص الشهر، بغيت على موتوري هو اللي بغيتو. هذا اللي رجليا، راني ما نحمل طوبيس، ما نحمل طاكسي، ما نحمل حتى حاجه. راه موتوري هو اللي هذا اللي رجليا، راه مشى ليا. نقول لك جوج كلمات اخويا، راه هادشي اللي بان لينا حنا، راه نقلبوا على الحبس ولا نقلبوا على الاجرام. راه نقول لك اللي كاين، حيت هذيك خيتي مولات الشيء دارت دغاميز ومشات في حاله نعس. راه نقول لك اللي كاين، راه خص البوليس هما يجيو ياخذوا الكاميرا. مشات هي قالت لك عطينا الكاميرا. راه التسطيه هادي، راه التسطيه، راه موطور عندنا اخويا. راه حنا هادشي اللي كاين كاد الراجل راه هو اللي كنعيشوه دابا حنايا. راه نقول لك اللي كاين، ها انت الراجل من 6 الصباح خدمته ما مشاش ليها، كيخدم في بوسكوره. اشنا هو؟ ما بقى والو اخويا، والله ما بقات شي حاجه، راه بقى العذاب في هاد البلاد هادي. وعاش الملك. خويا كاين كل عندي، ها هو، ولكن ترزق به الله على وليداتي. مشى ليا، ما عندي دابا باش نمشي للخدمه. وليت دابا زحاف انايا. دابا ولادي باش غنمشي للخدمه انايا؟ ما عنديش باش غنخدم. كنخلص لها 100 درهم في الشهر. تعرف هي راه الشهر كتجي كنعطيها 100 درهم ديالها كنعطيها. ولا ما هضرت مع حتى شي واحد. حول جات لداخل، جات بغات دير disque d'or، ما خليناهاش، حبسناها. صافي جات تمشي بحالاتها. قلنا عطينا l'assurance، عندك l'assurance؟ قالت لك كاينه l'assurance. قلنا عطيناش من l'assurance عندك، شو حنا عندنا l'assurance ديالنا، ندوا لهم الواجب. قالت لك لا، قالت لك انا غنمشي عند الوالده، الوالدة راه باقا ناعسه، غنفيقها من النعاس ونشوفوا واش عندها l'assurance ولا لا. في الاول قالت لنا عندها.